السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شو اخباركم؟ شو مسوين؟ يا هلا والله، رجعنا لكم بمقطع جديد، مقطع grand. لا ما المتابعين طلبوا ان cam فوق، يبون cam فوق كذا يعني ايادينا واحنا احنا نلعب بلوت. لا يا عسام، ليه يبون يعني ايش؟ افرض ان احنا يعني شباب تاكل كذا يعني ما راح تجي. بقول لك تقييم من البداية، والله 9.5 من 10. اي مطعم طيب هذا؟ وستر. يا جماعة طلبنا من وستر وطلبنا slush. والله العظيم خرافي يا عيال والله. ليمون و blue. ابو خليل خذ المصاص حركة مع الثلج. تدري انا مشكلتي، يمكن في ناس بعد في التعليقات نفس الشيء بيقولوا لي slush القوي البارد يضرب هنا يصير كذا. إيه لا، يوصل ما لين هنا العرق. عشان يعني كذا. الضربة توصل هنا. اي عشان كذا انا اطلب دائما slush حار، كل slush بارد يا ابو خليل. تدري متى يضرب المخ؟ اذا شربت شفطه قوية زي الحين. لا والله حلو. والله قوي قوي. طيب شو رايك نجرب حقك ونجرب حقي؟ بس خفيف. مثل دمك، مدحه شيك، دمك خفيف شيك. نزل. ليش اصلا شباب دمك؟ احنا المقطع الجاي راح نلعب grand. كم تقييم حقي؟ مشكلة انا عطشان. ابو خليل كل والله هذه كل ما اجيب له شيء يشربه وانت جوعان. اي جوعان والله، مو متعشي يا اخوان. سويت غلطه بدائية صراحة، مو غلطه واحد محترف حق تقييم. وشو؟ جبت صوصات بدون بطاطس. هي عادي اصلا، انا انت الوحيد اللي ترى في العالم كله تحب تاكل يعني تقيم البطاطس مع الصوص غلط. اوه والله جديدة هذه. يعني الدجاجة fresh حي. كنت هذا الصوت. طيب بشوف هذا ايش؟ حبيبي لا، ترى متحمس. حبيبي مو أنت مو أسئلة، أنت ليش تفكر في أصبر. الأخبار أبو؟ هذا يتوقع برجر شيتوس. تفضل. يا شوف شوف شوف. هذه جديدة. اي. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اكثر الناس قالوا لنا جرب وستر، احنا قاعدين نمشي على هواكم. في غلطه قبل لا اكل، في مخلل. ترى حاط لي خيار اني اشيل مخلل، ما شلته. ما شلته؟ لا. هذه برجر شيتوس. من البرجر الدجاج اللي غطى علينا في المطاعم، بس شاورما صح؟ لا شكله بيفوز عليه. في لقمة ثانية جات. شكله بيفوز عليه هذا. طبعا هو حالف اني انا ما اكل معاه شو اسمه مرة ثانية. تبي تاكلها؟ برجر ثاني. عنده مقطع هو ترى. ما اكلت شيء. والله بطلة. والله. طبعا يا جماعة وستر ما عندهم الا دجاج بس. شوف انا كنت دائما اقول. ها خلاص ابو خليل. لو تذكر انا شو اقول دائما؟ شو تقول دائما؟ ان برجر اللحم هو افضل. ايه صح. افضل من الدجاج. اعطيك التقييم؟ تاكيز، هذا تاكيز. اوه تاكيز، عرفت البطاطس؟ البطاطس بنفسجي. إيه. اوه الليمون حامض. ايوه هذا. يوه باكجينج. طعمها. اقيم انا؟ ايش رايك؟ لا تقيم، بس رايك. حلو. هي وش حلوة. القمع هذا؟ لا سد حلقك لا تقيم. 9 من 10. والله يا هيما جبتها صح، 9 من 10. والله؟ والله بطل صح. اول مرة احب الدجاج في البرجر. شوف ركز سبحان ها. الله، امس اصور مقطع اللي شفتوه قبل هذا. ايه اللي قبل. شوف رد على نفسه الحين. ايه. شو هذه special chicken، هذه قديمة، هذه من هذه. ال set menu حقهم القديم يعني، فهمت؟ قديم ها؟ ايه. طبعا عندهم ايس كريم مانجا، ما عجبني صراحة، ما حبيته اول جربت عندهم ما حبيته، عشان كذا ما جبت لابراهيم. دجاجهم نظيف والله. طيب ايش رايك بهذه؟ والله بطل. اول شيء اشكر المتابع، في كم متابع قال جرب وستر جرب وستر. صدق؟ ايه قال جرب وستر جرب وستر، فهذه صراحة اهنيه. هم يبون براندات سعودية ترى، اتوقع هذا وستر brand سعودي، اي ها؟ اي اتوقع سعودي. ما شاء الله. 8. والله 8 ساده ولا 8 ها؟ 8. لا ليه 8؟ طيب فيها اغلاط ترى. وش هي؟ الدجاجة طالعه كذا، مو معقول انا اكل ادخل الدجاج. يمكن كانت تسوي تمارين. أب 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 أب. شوف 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 يا حبيبي، شوف الشيتوس شلون. يوه تدري ان انا انتقد على الناس اللي كل شيء تشيتوس تشيتوس تشيتوس. صح إيه؟ واجد. لا لا لا. ها 6. اوف. اخطاء كثيرة. زي ايش يعني؟ صح الصوص. إيه، حتى انت والدجاج للحين قاعد امضغ. والله. غير عن هذا، غير الثنتين، غير عن الثنتين اللي غير عن راحوا. الثنتين. اعذرهم معاهم، لكن 6. جديدة شيتوس. هذه. إيه، جديدة. الجديد دائما شوي صعب ينضبط احس. لاحظت شيء عندهم الصمون الناشف عندهم، ما في ال juicy. اب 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 هذا ال king، هذا اسميه ال king، هذا والله تعطيه اقل من 9 بحق يا ابو خليل. هذه وش اسمها؟ هذا ال maple chicken. maple. maple ايش معناتها؟ sriracha. maple sriracha هذا نوع من انواع الصوصات. هو موجود الصوص يعني الحين. لا لا، هذا بدون صوص. هذا وش تشوف قدامك يا ابو خليل؟ اتحداك تعطيها اقل من 9 ابو خليل. هذا ال signature حقهم، انا هذا افضل شيء بالمنيو عندهم والله، مهما ينزلون مهما تنزلون يا وستر هذا افضل برجر. الصوص حقهم قريب للبافلو. اي مرة جامد بس مرة. جامد، اول مرة اكل هالصوص صراحة. والله اول مرة ما يمر هي علي. اول مرة يمر علي. صدق؟ اي والله. ايش رايك بالله؟ والله حلو. كيف بالله؟ هذه بحق تعطيها اقل من 9 والله يا ابو خليل. صراحة احبها من ورا شوف. اول مرة والله في حياتي اني اقتنع من برجر دجاج. الوجبة هذه اسطورية، تستاهل 9.5. والله انك ذويق والله ابو تستاهل خليل. 9 الحين ونص. اعترف ان ابو خليل ذويق. انا من زمان اعرف طعم تمي. لا اوه king الساحة. تعال تعال. شوف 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 شوف. اوه باب. هذه وش، باستا؟ هذه mac and cheese. ليش معنى هالباستا اسمها ماكن يعني؟ اشوف مو ماكن يا حبيبي. مايكن هذا حق البرازيل. مايكون. الظهير ايه. لا mac and cheese. mac and cheese ايه. mac and cheese، بسم الله. اتحداك تعطيه اقل من 8. لحظة. اتحداك تعطيه اقل من 9. ليه؟ اتحداك اقل من 7. الا. هذا ناقصها شيء واحد. انا قلت بكمل مقطع بدون تباسكو. لوك ما لا صراحة الصراحة بعبد فيها محتاجه شيء كذا نكهة spicy. الحين صارت حلوة. يا اخي. صراحة حلوة. تغث يعني مستحيل تكملها كامل. لنا جبن إيه، جبن وصوصات. وشيتوس 7. 7؟ 7.5. 7 ونص عشاني. عشان الاخوة يا ابو خليل. تغث. ها؟ ترى خلصتها كاملة يا ابو خليل. لا وين؟ شباب ننظف الطاولة ونرجع. يلا. ولا شيء، لا خلص خلص خلص. هو بس كذا، بس بشيل هذا. يلا رجعنا. ايه والله عطش يا ابو عابد. بالوعه بالوعه يا لا جماعة. اله الا الله، اذكروا الله يا جماعة، قولوا ما شاء الله لا اله الا الله. شيتوس chicken. والله حياتي كلها شيتوس صار اليوم. شوف. شوف شوف شوف. يا اخي في ناس تحب هالاشياء ها. ايه تحب لا. أنا ما أقدر اوه يا شو مع أخي. البطاطس شلون؟ اوه والله هذا البطاطس شكله جامد. I like it. والله Damn man. ليش انجليزي ما تدري؟ والله يا ابو عابد والله حلو، البطاطس حلو، انا ما رحت للدجاج. صدق؟ هي مو من النوع اللي احب الاشياء هذه. اللغاويص اي عليه. الغواويش والله ما احب يعني هل بطاطس. تحسها موزونة؟ ايه بصراحة ايه. طيب وش اجربها يعني مع البطاطس؟ طيب الدجاج. خذ تبي لا مع الدجاج احس. شوف خذ قطعه دجاج جرب، هذا dynamite sauce. هذا دايما الصوص ها؟ ايه يجي منه. كم تعطيه من 10؟ 6. هذا ال original sauce. حقهم؟ هذا حقهم يعني. لازم اجرب مع البطاطس بدال ال chicken. لا ما تقول ما يجربون الصوص مع الا يجربون، بس انت مخلينا وجبة رئيسية فهمت؟ ها؟ يعني في ناس يحبون البرجر كذا فهمت، يغمصون. يغمصون صح. يعني ما تسويها انت؟ ما تسويها مع البرجر؟ لا. شفت في ناس غير عنك. ها لا ما في شيء. ما ادري يمكن من كثر الصوص اللي هنا. ممكن يعني ما نبي نظلم الصراحة. بس 5 اي ممكن. لازم نجرب الصوصات. هذا garlic. هذا garlic؟ هذا 5 من 10. 5 هذا اكيد. نجرب ال garlic، انا احب ال garlic. تدري يتفوق على منو؟ ما بتصدق. مستحيل. البيك. عدوا معاي شوايه الخليج. لا يسوون ثوم. ليه؟ الطازج. طاز ما جربنا فيه جربنا. جربها ابو عابد. جرب كذا مع بطاطس pure كذا يلا، pure طلع البطاطس. Pure. هذه شوي pure. والله صح؟ حلوة، والله اسطوري صح؟ في نكهة حلوة، في نكهة حلوة. مع انه صوص ما ادري شلون فيه نكهة. كم تعطي من 10؟ هذا 8. 8. 8 الصوص هذا 8 الصراحة. طيب صراحة هذا يستاهل. هذا الحال، هذا الحال ما قيمته. هذا يبي له بروح على حاله تقييم. اي هذا الحال. هذا حاله overall بروح على حاله يطلع ما شاء مقطع الله. كامل ما شاء الله. 7. 7. 7 في دجاج فهمت، مو مطبوخ زين بس حلو، 7. بس حلو 7 يعتبر حلو. ايش فيه؟ طيب نظف طاولة ونرجع. إيه، نظف الطاولة ونرجع. يلا. طيب يا شباب بعد ما رجعنا نظفنا الطاولة كم تعطي overall وستر؟ هذا يعني ترقب هذا ولا؟ في واحد في التعليقات احب صوت الواحد اللي صوته. صوت الواحد وهو يشرب كولا، فانا هذا عشانه هو بس. في صوت وحيد القرن. استغفر الله. شوف overall. Overall. 8. لا ابو خالد ظلمته والله. لا ما ظلمته، 8 حلوة. ترى في شيئين ما اخذ 9، 9.5. ايه 9.5 صح، 2 مشيين. بس في تقريبا عندك المافن. 7. وهذا muffin؟ Muffin حلا mac and cheese. Mac and cheese والصوصات. بس لكن اقول لك 8 ترى حلوة. حلو ليش؟ لان بالنسبة لي chicken burger، بالنسبة لي انا. بس هذا شوف لا تنسى ايه هذا ال slash بعد 8 والله بطلة، والله ما اقدر. في مطاعم قوية راحت صعب انه دق علي، يتعداها. دق علي، عيب. لا ما اقدر، قولهم ما اقدر، قولهم ما اقدر والله. عشان اردهم يعني. يا ما شو اسوي، لان شوف انا قلت لك قاعد اقيم وانا ما احب برجر chicken. اذكر والله يا رجال، اذكر لا تسكر الفرع. خلاص بخليه. والله 8 حلوة. انا اللي مو احب برجر لحم، انا مو احب chicken. اقول لك صراحة في وجبتين بطلة. طيب سؤال، هل في واحدة منهم لو قدامك برجر لحم وقدامك هذه تاكلها عادي؟ اي عادي، اللي هي chicken والله. هذيك والله ما ادري شو اسمها، تاكل مال بيلا. تاكل maple chicken. Maple chicken. والله. هذه حلوة والله، والتاكس بعد حلوة. المهم يا جماعة لا تنسون ال like، وقناة R8 ان شاء وقناة الله عابد عجبكم، تحت إيه. موجودة. اهم شيء خلينا نركز تكفون. على قناة راي، ترى فيها اشياء اسطورية ترى جاية. كل اللايكات ما وصلنا 10000 like، خلونا نوصل 10000 like. غريبة، وصلنا 100,000 وصل ما 5 6 اي 5 100,000 ما وصل لا 10,000؟ هذاك ما تو مقرب على 100000. ما وصل 10000؟ لا. حرام والله. ايه يا جماعة يعني تدري اقل من 10% اللي معطين لايكات؟ ايه سووا لايكات، خلينا نوصل 10000. ترى شوف اذا وصل المقطع 10000 اعرف انك انت فوق ال 100000 مشاهده. ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. واذا هذا ولا ما راح يستمر. بصراحة بعتزل. إيه. بعتزل بسافر. كلمة ابو هله، كلمة ايه شوف كلمة شونق تبون تتابعونهم خلاص روحوا إيه، تابعوا. خلاص روح. يلا. اشوفكم على خير، فمان الله.